اليوم قلت لهم الفطور عليا ودرت لهم الماكلة اللي ما تخطي حتى طابله جزائرية في فصل الصيف. تابعوني نديروها في رحبه مع طابونه باي رويال. حكمت الطابونه تاعي واللي تعاوني بزاف من فيها هادوك الدراريج. قرحت من المجمر اللي تلقوه تحت الشوايه، حطيتها ونروح نشعل النار. النار قاويه بالبزاف كيما راكم تشوفوا، تشوي لكم من الخضرة بالخف. حطيت كاع الخضرة وتلقوا فيها قجر من تحت كاع طيح حاجة تقدروا تمسحوه وترجعوه. هنا في القصعه جبت 3 كيلات تاع سميد يكون متوسط. الحاجة تاني اللي مليحة الزوجة فيها طابله، في نفس الوقت راني نشوي في الخضرة ونعجن في العجينة. زدت الملح والسكر، نص كاس تاع الزيت، وهنايا الخضرة تاعي راهي قريبه طيب، نبدا نقلب فيها ونلم العجينة بالماء حتى تولي لي طرية. هنا الخضرة راهي طابت وشوات معايا في طابونه باي رويال بالخف في même pas 10 minutes. هادو الوسخ اللي طاحت تحتها نمسح القجر وصاي. قسمت العجينة على زوج ونجيب الطاجين اللي تلقوه لاصق فيها، تضربوه غير بمسحه خفيفة بالزيت وتحطوا فيه هذيك الكسرة تاعنا، تقبوها باش ما تنتفخ لكمش، ونبدو نقلبوا فيها. درت زوج خبزات وقعدت نقلب فيهم حتى لي حمارو. الطابله حطيت فيها سربيته ونحط الخبز تاعي يبرد. قلعت الطاجين ورحت دروك ندير في مقلة الزيت، الثوم، طوماطيس قطعتها مليح وزدتها معاهم وخليتهم حتى يتقلاو. زدت عليهم الفلفل ونزيدو شوية تاع زيت زيتون، الملح. واللي بغى يكوموندي طابونه باي رويال غادي نخلي لكم ال site تاعهم تحت وال numéro التليفون، ما غاديش تندموا عليها.